بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعلنا من أهل لا إله إلا الله قولا وفعلا واعتقادا. اللهم احينا عليها وتوفنا عليها وادخلنا بها القبور واجعلنا في روضة وحبور. اللهم اوردنا حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بلا إله إلا الله. اللهم اجعلنا ممن يأخذ كتابه بيمينه بلا إله إلا الله. اجعلنا ممن يثبت على الصراط فلا تزل به قدم يا رب العالمين بلا إله إلا الله. اجعلنا ممن يقرأ أبواب الجنة بلا إله إلا الله. أبو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه يروي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال موسى عليه السلام: يا ربي علمني شيئا أدعوك وأذكرك به. قال: يا موسى قل لا إله إلا الله. قال: يا ربي كل عبادك يقولون لا إله إلا الله. وكأن موسى عليه السلام لم يتقال لها أبداً، هو يعرف معنى لا إله إلا الله، لكنه لما اختصه الله تعالى بالكلام وكلم الله موسى تكليما أراد أيضاً أن يختصه بذكر خاص به، وهو أهل لذلك عليه وعلى نبينا صلوات الله وسلامه. قال الله تعالى: يا موسى لو أن السماوات السبع وعامرهن غيري والأراضين السبع في كفة ولا إله إلا الله في كفة مالت بهن لا إله إلا الله. ولا إله إلا الله ليست عند بعض الناس راجحة، بل عند بعض الناس ممن يقولها مرجوحة خفيفة. لماذا؟ لأنه لم يحققها. ربنا جل ذكره أمرنا في كتابه فقال: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. كم من المسلمين الآن يعلمون لا إله إلا الله؟ كم تسأل بعض الناس تقول: ما معنى لا إله إلا الله؟ والله ما يعرف معناها، وما علم أن لا إله إلا الله بمعنى لا معبود بحق إلا الله. في جميع مناهج الدول العربية والإسلامية الآن ما سوى هذا البلد المبارك عندهم لا إله إلا الله تعريفها في المناهج نفس ما عرفت به قريش ونفس ما يعرفه المشركون، فيقولون لا إله إلا الله بمعنى أنه لا خالق إلا الله، أو لا قادر على الاختراع إلا الله. وهذا جنس ما آمنت به قريش. وإذا قيل لهم ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض لا يقولون الله، ما عندهم إشكالية في صرف العبادة، الدعاء، التضرع، الخوف، الرجاء، الخشية، الرغبة، الرهبة، المحبة، الذبح، النذر، التبرك، التوسط. هذه هي العبادة تصرف لغير الله. مشكلة الآن من يطوف الآن في العالم الإسلامي مع الأسف يجد ما يدمي له القلب يبكي والله دما عندما يرى من يطوف على القبور كطوافه بالكعبة. والله من يتضرع ويتمسح بالقبور، وإذا أصبح عند مريض يأخذ من تربة الولي ويعتقد فيها الشفاء. القرآن ماذا قال الله تعالى في كتابه؟ دعك أن هذا وقيل أنه وهابي وأن عشان ينفروا الناس خلاص أنا وهابي. لا تنظر إلي، انظر إلى القرآن. ماذا قال الله تعالى؟ وإذا مرضت فإيش؟ فهو يشفين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. وإذا سألك عبادي عني ما قال روح للولي أو للساحر أو الكاهن، فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. أما يجيب المضطر إذا دعاه. هذه كلها بكتاب الله، وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. والبعض يعتقد أن لا إله إلا الله تكفي تلفظا، يقول أنا من لا إله إلا الله، تشوفه ما شاء الله يترنم بلا إله إلا الله، جميل، لكن احذر أن تناقضها بقولك أو باعتقادك أو بفعلك، فإنها لا تنفعك.
لا تنفعك. نحن الآن هنا بحاجة إلى لا إله إلا الله. قبل شهرين وأسبوع ماذا حصل؟ أو شهرين وأكثر، عيد الكريسماس، رأينا الفئام من المسلمين وإذا لا إله إلا الله عندهم التي يدعونها تلاشت، يباركون ويهنئون ويشاركون ويتصورون. طيب هل يجتمع من قال قل هو الله أحد ومن قال إن الله ثالث ثلاثة؟ أين ادعاءك لا إله إلا الله؟ ذهبت، تلاشت، لأنها لم تستقر في القلوب وما يعرفون لا إله إلا الله حقيقة. مصيبة يا جماعة. الآن نحن هنا في بلادنا المباركة عندنا شرك ولا ما عندنا؟ عندنا شرك. اسحبوه، خذوه يا سبعة بالحرام، حناث، طلاق، تاكل ذبيحتك بذمتك بأمانتك، هذا شرك. تقول قلبي طيب ونيتي زينة، إنما الأعمال بالنيات، لكن الأعمال لا ترافق النية الصالحة إلا العمل الصالح. وذا قاعدة عند العلماء يقولون إيش؟ النية الصالحة لا تصلح العمل الفاسد. يأتي رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم من اليهود يقول نعم القوم أنتم لولا أنكم تقولون والكعبة، حلف بغير الله والكعبة، وتقولون ما شاء الله وشئت. ما قال نيتنا طيبة والصحابة أطهار، لا، على الفور غير فقال قولوا ورب الكعبة وقولوا ما شاء الله وحده. هذا هو لا إله إلا الله. لو انقطع رزق أحدنا الآن، راتبه توقف، إيش اللي يحصل عنده؟ يضطرب، ينوح ويخور. ليش؟ لأنه تعلق بالسبب وترك المسبب. وما خلقت الجن والإنس ليعبدون أي يوحدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. ويقول جل ذكره وتعالت أسماؤه وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. قال تعالى فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له. لا إله إلا الله يجب أن نعلم حقيقتها، معناها، أركانها، شروطها، ولا بد أن نعلم نواقضها ولوازمها ومقتضياتها. هذا هو معنى لا إله إلا الله. ولن تسأل في قبرك إلا عن لا إله إلا الله. من ربك وما دينك ومن نبيك، هذه كلها متعلقة بالتوحيد. الصلاة والصوم وغيرها ستسأل عنها، لكن متى؟ في عرصات القيامة ستسأل عنها. فالذي يثبتك في القبر وما بعده خير هو تحقيقك للا إله إلا الله، وإلا عياذا بالله العطب والخسران. ولذلك استمع إلى فضيلة من حقق التوحيد، والتوحيد هو لا إله إلا الله. في حديث أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى يا ابن آدم. من هو ابن آدم؟ أنا وأنت. يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا، شوف، لا شرك أكبر ولا شرك أصغر ولا شرك قولي ولا شرك فعلي ولا ظاهري ولا باطني، ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا أتيتك بقرابها مغفرة، وفي رواية ولا أبالي. واضح؟ وعتبان بن مالك رضي الله تعالى عنه كما عند البخاري ومسلم يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله، قول بس لا، يبتغي بذلك وجه الله، فإن الله يحرم على النار. وعبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، شوف عدوا معي، من قال لا إله إلا الله، أو قال من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، والشهادة
لا تكون باللسان فقط، لا بد أن تكون مبنية على علم، وما شهدنا إلا بما علمنا. وقال تعالى: ولا يملك الذين يدعون من دون الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. شهادتك لابد أن تكون بعلم، وإلا ما تنفعك. من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هذه الأولى. الثانية، شوف طبقها عليك ولا لا؟ إن شاء الله أنك من أهلها. والثانية: وأن محمدًا عبده ورسوله. لكن أن تشهد أن محمد عبده ورسوله، نعم نشهد، لكن ليش نظلم؟ لماذا نعاقر الفواحش؟ لماذا نكذب؟ لماذا نغتاب؟ لماذا نأكل حرام؟ لماذا نسعى بين الناس بالنميمة؟ لماذا نذهب إلى السحرة؟ لماذا لا نغض أبصارنا ونكف ألسنتنا ونحفظ بطوننا ونصون فروجنا؟ شهادة أن محمد رسول الله لابد أن تكون إيش؟ طاعته فيما أمر، وتصديقه فيما أخبر، واجتناب ما عنه نهى وزجر، وأن لا يعبد الله إلا بما شرع. إذا وفرت الأربع عندك وحققتها فعلا، أنت ممن شهد لرسول الله صلى الله عليه وسلم بالرسالة فعلا، وإلا ما تنفع كلام. وإن لكل قول حقيقة، فما حقيقة قولك؟ هذه 3 أو 2: شهادة الله ومحمد رسول الله. قال: وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. خلاص. والجنة حق، هذه 4. والخامسة: والنار حق. والنار حق. طيب النتيجة يا رب؟ قال: أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. الحديث عند البخاري ومسلم. وهذه اللفظة أدخله الله على ما كان الجنة على ما كان من العمل طار بها أناس من الجهلة، قالوا: الحمد لله، إذن أنا أحقق ال5 هذه فقط وبعدين بدخل الجنة مهما سويت. أبى أكل الحرام وأعاقر الحرام وألبس الحرام وأتكلم بالحرام وأعاقر الفواحش وأكل الربا وآتي الزنا عياذا بالله، وإيش؟ أدخل الجنة. أهم شيء أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله وأن عيسى عبد الله ورسوله والجنة حق والنار حق، ما دام إنه يدخل الجنة على ما كان عمل. لا، أولا يجب أن نعلم أن من لوازم لا إله إلا الله أن لا تعصى الله. من لوازم لا إله إلا الله حقيقة إذا حققتها أن لا تعصى الله، ولو عصيته شو تسوي؟ تتوب وتصحح المسار مع الله. يقول الله عز وجل في المتقين اللهم اجعلنا منهم: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا. أنت كل صبح ما نشوفك في المسجد، رغم ما تسمع من الخطبة والكلمات ورغم ما تسمع من الأحاديث والآيات، أنت مصر. أين التقوى؟ التقوى ألا تصر. واضح؟ هذا أمر الثاني أنه ما قال صلى الله عليه وسلم أدخله الله الجنة من أول وهلة، ما قاله أدخله الله الجنة على ما كان عنه، لكن قبلها ربما يعذب في النار كم سنة، يوم، مليون سنة، مليار سنة، الله أعلم، الله أعلم. فإن معتقد أهل السنة والجماعة أن من مات محققا التوحيد، لاحظ التوحيد، لكن عنده كبائر لم يتب منها، فإنه تحت المشيئة إن شاء الله غفر له وأدخله الجنة من أول وهلة، اللهم اجعلنا منهم، وإن شاء عذبه، لكن لن يخلد في النار موحد. هذا فضل التوحيد. فيا أخواننا، هل نحن مستعدون في زمن تقلبت الأمور فيه؟ فتوى قبل أيام من دار الإفتاء في دولة عربية مسلمة، يقولون إن الوهابية، يقصدون هنا الوهابية أنها فرقة مارقة من الخوارج، إذ أنهم يحكمون على من تقرب إلى الأولياء بالشرك الأكبر. لاحظ سبحان الله، أصبح الحق
أصبح الحق باطلا والباطل حقا. سنون خداعة نحن الآن فيها. سبحان الله، ائتني بدليل واحد بعمل من الصحابة من القرون المفضلة على أنهم كانوا يأتون إلى القبور وإلى الأولياء ويستشفعون ويتقربون، دليل ولو ضعيف. وأصبح الذي يريد أن يطبق ما أتى به رسول الله صلى الله عليه وسلم ويطبق التوحيد دين الأنبياء أصبح الآن متهم، وليس من المسلمين بل هو من الفرق المارقة من الخوارج يقولون. لكن إياك أن تبتئس، فقد اتهم الأنبياء. محمد صلى الله عليه وسلم ماذا قيل له؟ مع أنه مؤيد بالمعجزات. أنا وإياك لسنا من أهل المعجزات ولن نكون، نحن أتباع لمحمد صلى الله عليه وسلم وشرف لنا. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. ومع ذلك قالوا له ساحر وشاعر ومجنون وكذاب وأفاك، ما تركوا شيء. هل صدوا ذلك؟ هل توقف؟ لا. فأسأل الله أن يجعلني وإياكم ممن ثبت على التوحيد وحقق التوحيد واصطبغ بصبغة التوحيد وكانت حياته ومماته توحيد. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت أنا أو المسلمين. وفقنا الله وإياكم لكل خير وأسعدنا الله وإياكم بطاعته، والله أعلم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.